تكلمنا عن الماء المستعمل، فكما يقول المصنف رحمه الله: وطاهر وهو القسم الثالث من أنواع المياه، وطاهر غير مطهر وهو الماء المستعمل. النهاردة هنتكلم عن النوع الثاني والمتغير بما خالطه من الطاهرات. وإحنا عندنا المتغير والمخالط وعندنا المجاور، ونركز فيهم عشان دول أنواع إحنا عايشين فيهم. متغير، اتفق العلماء على أن الماء إذا سلب منه وصف الماء فلا يجوز استعماله في الوضوء أو الطهارة مطلقا. يعني سلب منه الماء إن تغير لونه أو طعمه أو رائحته. يعني أنت عندك كوباية المية اهي، بتحطها بتغليها لغاية دلوقتي طهرة اهي، حطيتها في الشاي، معلقة الشاي بتاعتك أصبحت دي شاي مع إنها مية وطهرة، لكن ينفع تتوضأ بيها؟ لا يجوز. ليه؟ لأنها سلب منها وصف الإيه؟ الماء. ده اسمه المتغير. والمتغير ده مهم جدا. يعني زي ما هنشوف كده عندنا شيء بيواجهنا، الغسالة بس نعمل فيها هدومنا. الهدوم فيها نجاسات أو فيها أو ده أو ده. طب لما دخلها الغسالة، ما هو الماء بيدور بينتشر. طب ويحدث إيه للملابس؟ خلي بالكم الكلام ده كان في الغسالة القديمة. والغسالة القديمة أنت لازم تصفيها وبعد كده تحط تاني وتفضي وتحط تالت وتفضي. دلوقتي أصلا المية تتغير، اسمها واردة لا موروده. خلي بالكم، واردة، احفظوا كلمتين دول، لا موروده. يعني حديث سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ان كان في اعرابي بال في المسجد، فلما بال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اهريقوا عليه يعني الماء يذهب بالايه؟ يذهب النجاسه. وارد عليها. خلي بالكم، الماء وارد على النجاسة فأزالها، لأن الجرية مش الجرية، الجرية من التعدد. الجرية مرة واحدة، خلي بالكم الكسر والفتح. فالجرية متعددة منفصلة حكما لا حسا. انت شايف الماء كل مرة ايه؟ واحد، لكن لا، ده كل مية منفصلة عما ايه؟ قبلها، لأنها تزيل، فتأتي الثانية تزيل، الثالثة تزيل. فدي بنسميها واردة لا مورودة. تخيل بقى انت مسكت النجاسة حطيتها في المية، ده كده أصبحت النجاسة واردة على الايه؟ على الماء فنجست. ولذلك قالوا فقه الساجور انك ما تكونش متصل بنجاسة. ايه فقه الساجور ده؟ حد يعرف الساجور ايه هو؟ يعني الساجور ده الحب او السلسلة اللي بيمسكوا فيها الكلب. فقالوا شوف بقى، عشان الناس اللي بتربي كلاب وتمشي ورا اللي بيقولوا الكلاب ماشي، المهم، فقالوا لو أنا ماسك كلب وبصلي، الصلاة بتاعتي وأنا ماسكه باطلة لو أنا ماسكه بالحبل. ليه؟ لأنني متصل بإيه؟ بنجاسة. خلي بالك. لذلك لما يكون في البيت وعندك مكان وعندك تردد، هو المكان ده الواد صلى فيه يعني تبول فيه الصغير ولا لا ولا ايه، بتحط الايه؟ السجاده حتى تنفصل عن الايه؟ عن النجاسه. لازم يبقى فيه انفصال عن النجاسه. هذه الوارده لا موروده. قالوا طيب هنا لو ان الماء، ودي حاجه مهمه جدا، دخل عليه شيء طاهر، خالطه طاهر. طاهر يعني ايه؟ يعني ماء الورد
ماء الزهر. جيت انت عندك اناء الزير بتاع زمان الحلو الجميل ده او القلة، وكانوا زمان الناس القديمة اللي كان ايام البركة تحط القلة وتحط عليها ايه نقطة زهر او نقطة عشان تبسط كده وتشعرك ان انت يعني. فجيت انت حطيت النقطة دي شوية في الزير، بعد كده مفيش مية، قلت ما نستعملها. هو بداية لا يجوز الوضوء بالماء المسبل الموقوف للطعام او الموقوف للشرب. يعني انت لو في بيتك والمية قطعة، خلي بالكم من الكلام ده، وفي عندي دورق وحلة فيها مية ستها تغلي فيها الفراخ اللحمة تحضر الأكل، فأنت بقى راجل أخذك الورع وقلت افتكرت نفسك شيخ الإسلام وقلت أنا أروح أتوضى وأنا ما بصليش عنكم أكلت، وخدتك الجلالة كده. ما بيحصل والله أقسم بالله. وخدتك الجلالة أكل إيه خلينا نصلي، رحت داخل رحت واخد المية دي رحت متوضي بيها. يحرم عليك هذا. صلاتك صحيحة مع الحرمة والإثم، كمن سرق ثوبا فصلى به فصلاته صحيحة مع حرمة الإيه الثوب الإثم. فلما يكون في عندك كلدير، في عندك قلة، في عندك شيء مسبل يعني موقوف للشرب، ما تتيمم وما تتوضاش منه. خلي بالكم هذا خطأ نقع فيه. فذهننا لازم يشتغل. ينفع اتوضى من الدورق ده اللي انا حطيت فيه زهر او فيه الخلاف بقى. جمهور العلماء واكثر اهل العلم خلافا للحنفية ومن صار على مذهبهم. مين اللي صار على مذهب الحنفية؟ ابن تيمية وابن حزم. لكن جمهور العلماء قالوا لا يجوز الوضوء به لأنه ماء الورد ده خلاص صلب عنه الماء، خلاص تغير. هم بيقولوا ابن تيمية والحنفية وكده بيقولوا لا، هو ماء هيظل ماء فيجوز الوضوء به. فمع قوة دليل الجمهور وأكثر أهل العلم بنقول لا، مع ان القول الآخر نعم ممكن تعمل بيه لكن أنا لا أفتي بيه الحقيقة لقوة دليل أكثر أهل العلم، لأن العلماء اتفقوا على أن الماء المطلق هو الذي يتوضأ به، وهذا ليس ماء مطلق لأنه خالطه طاهرات. الماء المطلق طيب مطلق الماء لا، مطلق الماء بيخش فيه بقى المستعمل والمتغير وإلى آخره ما لناش دعوة بيه. قال لك طيب أنك يبقى أول قاعدة ألا يخرج عن مسمى الماء. قال لك طب المختلط بشيء ما بيدوبش، يعني شيء بيظل ساكن زي ما هو لا هيغير طعم ولا لون ولا ريحة المية، زي الكافور والدهن ده بينزل ما بيغيرش طعم الماء، ده يجوز الوضوء فيه منه. ماء في ملح نفس الخلاف. طب في ماء في كلور، قالوا ويتوضأ بما يشق أن يصون الماء عنه زي الكلور عشان يحافظوا على على الماء، فيجوز الوضوء منه مع الرغم من انت عارف ان فيه كلور لكن يجوز الوضوء منه. ماء نزل من حنفية متصدي يجوز الوضوء منه. ماء في إناء لقيته فيه رملة تحت لقيت فيه تراب يجوز، ده اسمه المجاور إن كان في الممر أو القعر أو المكث. ليه؟ لأن هذا لا يستغني عنه الماء. الماء ماشي في النيل بينزل عليه الشجر، الأرض بتاعته في حجارة في تراب في طين في طحلب، كل الكلام ده لا يغير طهورية الماء طاهر ويجوز الوضوء منه. وقال لك طيب أنا حطيت مية، والمية لما تتحط في إناء أو جيركن بلاستيك ريحتها بتتغير بعد فترة طويلة وكده، ينفع تتوضأ؟ ينفع تتوضأ. ليه؟ لأن مكث الماء كما هو
مع تغير رائحته يظل ماء، لأنه الرائحة دي ذاتية من الماء، مفيش حاجة دخلت غيرت الايه، غيرت طعم الماء أو ريحة الماء، هو الماء في ذاته أصبح له ريحة أو كده يجوز الوضوء منه. لأن ده برضه خطأ بيقع فيه كثير، يقول لك ده أنا ريحة المية فيه ينفع أتوضى منه ولا لا؟ يجوز الوضوء منه. قال لك الماء المجاور. يعني ايه الماء المجاور؟ اخواننا في الارياف واخواننا في الصعيد عندهم الماء، وتلاقي كده ايه، ممكن يبقى عنده انية ماء او بتاع ويقع فيها شجر ماء كده وماشي في ترعه ده يجوز الوضوء منه. حتى لو حسيت ان الطحلب خارج في الماء من ايديك، في شجر خارج من الماء من ايديك، يجوز الوضوء منه. فده اسمه الماء المتغير بما خالطه من الطهارة. شوف الشيخ هنا بيقول ايه: والمتغير، ومن هذا القسم الماء المتغير أحد أوصافه. يبقى أحد أوصافه اللي هي إيه؟ اللون، الطعم، الإيه؟ الرائحة. وهذا من الأحاديث المختلف في تصحيحه وتضعيفه، لكن عليه العمل. زي ما في حديث صحيح إن المرأة والحمار والكلب العقور يقطع الإيه؟ الصلاة، ليس عليه العمل. لحديث أخرى صحيح والصلاة صحيحة. فهناك أحاديث قد يطرأ عليها ضعف وعليها العمل، وهناك أحاديث صحيحة، هناك أحاديث أصح منها فلم يعمل بها عند العلماء والفقهاء في الأحكام، لوجود ما هو أصح إيه؟ ما هو أصح منه. ولذلك ده احنا بنسميه فقه الحديث. الحديث مش نص يقرأ فقط، في أحاديث أنت ما تفهمهاش أصلا، في أحاديث تقرأها أنت مش عارف ألفاظها أصلا. في حاجة اسمها فقه الحديث. ولذلك احنا بنقرأ البخاري أو الشمائل بنفكها وإحنا قاعدين، لو ما فكناش الكلمات مش هنفهم حاجة. خالطه من الطاهرات تغيرا يمنع، شوف اللفظ بقى، إطلاق اسم الماء عليه. يبقى أول شرط أهو، فإنه طاهر غير طهور. طاهر في ذاته، لكن لما أنت بتشربه وبتشرب من ماء الزهر وبتشرب الشاي وبتشرب كل حاجة، لكن ما ينفعش أنك تتطهر إيه؟ تتطهر به. حسيا كان التغيير أو تقديريا. وطبعا خالطه من الطاهر المجاور له. يعني أنا دلوقتي عندي مية، والمية دي رحت رامي فيها شوية مسك، خلي بالكم، وقلت عشان أتوضى بريحة الإيه؟ المسك، ما ينفعش، لأن كده الرائحة بقت ريحة الإيه؟ المسك، مش ماء تتوضأ به، مع الخلاف عند الحنفية أنه يجوز الوضوء به. طب ماء النبيذ يجوز الوضوء منه؟ واحد يقول لي ماء النبيذ، هو مش النبيذ حرام؟ ما هو أنتم مش واخدين بالكم. كان زمان كنت بقرأ البداية والنهاية على الشيخ أحمد في الأزهر، فكنت بشرح التاريخ، الكلام ده من كام سنة، من 25 سنة، وكنت بشرح البداية والنهاية. فابن كثير ذكر وقال: وهناك بعض الملوك والسلاطين من العظام والذين جاهدوا وكانوا يشربون النبيذ. فأحد الناس كانت فاكرة النبيذ ده اللي هو الايه؟ الخمر. يعني هارون الرشيد والعلماء والسلاطين اللي جاهدوا وفتحوا البلاد وعمروا ونشروا دين الله هيبقوا مدمنين خمرة يعني؟ لا، النبيذ ده هو الخشاف والزبيب والقراصية والمشمشية والبلح لما بيتحطوا في الايه؟ في الإناء. مش النبيذ اللي هو نبذ، اللي هو بيطلق عليه الخشاف، فيه هذه الأشياء، نبذ فيه هذا فسمي النبيذ، مش النبيذ اللي هو الخمرة. فتنبهوا لهذا، لأن أنا ممكن وأنا واثق وأنا بقول يجوز الوضوء من النبيذ إن بعض الناس هتفتكر النبيذ اللي هو الخمر.
الخمرة أصلا، معلش يعني عشان برضه نبقى واضحة، الخمرة في ذاتها نجسة أصلا عند جمهور العلماء، نجسة. فالنبيذ اللي هو الخشاف، فينفع أصف مية الخشاف دي لو ما فيش مية وتوضى بيها؟ قالوا لا يجوز. حتى من أجاز ابن تيمية أو ابن حزم أجاز الوضوء بماء الزهر، قال لك لا يجوز. ليه؟ لأنها تغيرت تغيرا كليا خلاص، الطعم واللون والرائحة. فكل ده الكلام بيقودنا لإيه؟ كنا بنسمع الكلام ده وندرسه نقول يا ده الكلام ده يحصل، ده احنا رايحين اهو، احنا فيها اهو، لسه الله اعلم بالقادم ايه، الله اعلم. ده في لوس انجلوس دلوقتي في كاليفورنيا صدر قرار من الحكومة الفيدرالية، مش من ولاية سان فرانسيسكو او من ولاية كاليفورنيا، لا ده صدر قرار من بقاله شهرين من الحكومة الفيدرالية أنه لا يجوز استعمال الماء في الولاية لسقيا الزرع إلا مرة في الأسبوع. بيعانوا هناك في الماء، والماء ابتدى يغلى. خلي بالكم، شوف أنا بقول لك حواليهم محيطات ودولة عظمى بيمنعوا وضع الماء للزرع إلا مرة في الأسبوع. طب واللي يتظبط عندهم ما فيش حاجة اسمها يتظبط، هم ما بيلعبوش، هم بيلتزموا بالقوانين. يلعب ده مين؟ تعال انزل كده المناطق الشعبية وانزل، اللي فاتح له ورشة قد كده، اللي فاتح له كشك قد كده، اللي مش عارف واخد لي على الرصيف، تلاقيه ماسك الخرطوم ليل ونهار وعمال ايه؟ يرش. واحنا مش لاقيين المية، واحنا عاملين مشاكل على المية، واحنا داخلين في اشكالية كبيرة. ده خلاص ده هيولدوا الكهرباء. طب احنا هنقابل ربنا نقول له ايه؟ يعني احنا عمالين نقول للدولة اعملي. طب وانا فين اصلا؟ فين تقوى الله عندي اصلا؟ ده انا بهدر الماء ده، القطط مش لاقيه الماء، الكلاب مش لاقيه الماء، انت عمال تدرق لي الماء في الميه بالخراطيم. ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، هقول لكم حاجه، حطوا في امريكا، في انجلترا، في بعض الولايات، تعرفوا حطوا حديث ايه؟ وفي نيويورك مش هتصدقوا، حطوا حديث سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسرف في الماء ولو كنت على نهر ايه؟ جار. يا أمة الإسلام، واحنا عندنا لسه احنا في تخلف شديد حقيقة، وانهيار قيمي واخلاقي. فالفقه ده بيعلمك ازاي ترجع تتأدب مع الأكوان وتتأدب مع الإنسان وتراعي نعمة المولى تبارك وتعالى. لما نتكلم على الطهارات والمياه، وعشان تتقي الله في الماء، وعشان تتقي الله في دينك، وتتقي الله في بلدك، تتقي الله في حياتك، وبلاش نغمة أنا وليهلك الآخرون. ما فيش داعي للكلام ده، هو ده على لساننا كلنا، وطالما بعيد عن بيتي خلاص. هذه المعاني خربت الأمة وهدمت الأمة وأفسدت الأمة. فالفقه يعيد الناس مرة أخرى إلى تقوى الله. ولذلك الإمام الباجوري في نهاية شرحه في الحاشية، وهذا فهم عالم من العلماء، في نهاية الحاشية في الباجوري ما بين كتاب العبادات وكتاب المعاملات، يقول الشيخ رحمه الله: وانتهينا من معاملة الخالق وانتقلنا إلى معاملة المخلوق. يعني احنا شوف كنا فين ورايحين فين. شوف الشيخ، الفقه ده معاملة ربنا، تتأدب مع الله، تفهم دينك وتطبقه. الغرب بياخد بيه واحنا بنخالفه. يا أمة الإسلام،